مبروك يا عبد العزيز، مبروك يا عالي المقام، والمشاعر في خفوقي والدوم درابها. مرحبا يا عبد العزيز، والمشاعر في هيام، ابتدت الافراح وانت فرحنا تبدابها. والكلام اللي نقوله ما يجي مثل الكلام، لانك اكبر من بيوت الشعر ومن اسبابها. فرحتك يا عبد العزيز فرحة عمر يجعلها في كل عام دائمة في مملكتنا، والحضور أصحابها. وام عبد العزيز فيها عز واحتشام، كثر الفرح فيها لجلك يا زينها. كلنا جينا مبارك لك ونهديك السلام، يوم لامست السحايب والله اللي جابها. نعم بنت من خوال ونعم بنت من عمام، طيبها من طيب أهلها والفخر مرقابها. اللي من أهل الكرام من آل عيلتن يا كثر أحبابها. يا عبد العزيز يا سليل المجد يا نسل الكرام، ابتدت الأفراح وانت فرحنا تبدابها. ابتدت الأفراح وانت فرحنا تبدابها. وانت فرحنا تبدابها. 00966502400